السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير. زي ما انتم شايفين بإذن الله ناويين النهارده نعمل مع بعض احلى حواوشي. احلى حواوشي طبعا طالما انت عاملاه في البيت يبقى نظيف جدا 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 ومخدوم جدا جدا جدا. اللي بره يا جماعة بيبقى ايه؟ عبارة عن رغيف فيه شوية شغط وشوية بهارات. فين اللحمة اللي فيه؟ ما تعرفيش. احنا نعمل حاجة نظيفة زي ما انت شايفة. ادي فلفل جايبين مثلا ايه 4 5 6 قرون كده فلفل رومي واتنين شطيطه عشان خاطر ده مولع نار، فمش هحط الا اتنين بس، بيبقى الاكل سبايسي وجميل وحلو. هحط كمان كيلو لحمه مفرومه، زي ما قلنا 80% منها احمر و20% دهون. تمام. 80% لحمه و20% دهون. وهنحط عليه زي ما قلت لكم الفلفل، لو انت ما عندكيش فلفل اخضر رومي ولا شطيطه ممكن تحطي فلفل احمر فلفل اسمر اللي موجود عندك. ولو انت مش حابه الحاجه سبايسي او حراقه بلاش شطيطه يعني. تمام. والبصل كيلو بصل عشان ده كيلو لحمه، حابه تحطي كيلو مش هيبان خلي بالك وهيبقى طعم وجميل، حابه تحطي نص كيلو كيلو ربع براحتك، بس انا بحط كيلو اللحمه عليه كيلو بصل، نص كيلو اللحمه عليه نص كيلو بصل وهكذا. تمام. طبعا بنحط شويه توابل حلوين كده مع اللحمه مع البصل مع الفلفل مع هتشوفوا كده التتبيله اللي انا بحطها خطيره جدا جدا جدا. مفيش احلى من ان انت تعملي حاجه بحب، بنظافه ايدك في البيت لاولادك. حاجه بسم الله ما شاء الله. هنطحن الفلفل والبصل زي ما انتم شايفين كده ورجعت لكم تاني. كيلو اللحمه ركنته على جنب اهو، وكيلو البصل طحنته في المفرمه يعني فرمته بالكبه. ولو ما كانش عندي كبه كنت بفرمه الاول يا جماعه بالمبشره اليدويه عادي خالص، يبقى بتبشريه بالمبشره اليدويه او بالكبه. ادي كيلو مفروم وكيلو اللحمه اهي زي ما قلنا 80% لحمه و20% دهون. ودوت 5 6 قرون فلفل رومي على شطيطه، ولو عندك الوان حطي بيبقى طعم ولونه جميل. شويه التوابل الحلوين دول طبعا من عند العطار، عباره عن معلقتين كبار توابل حواوشي من عند العطار، ومعلقه كبيره ملح، ومعلقه صغيره من كل حاجه اللي هو كزبره وفلفل اسمر وبابريكا والتوابل اللي هي بهارات اللحمه. يبقى بهارات لحمه وبابريكا وفلفل اسمر وكزبره دي معلقه صغيره، والملح معلقه كبيره، ومعلقتين توابل حواوشي من عند العطار. كل ده هيتقلب في قلب بعض وهنعجنه في قلب بعض. دول معلقتين كبار دقيق ومعلقه صغيره بيكنج باودر، معلقه صغيره بيكنج باودر ومعلقتين كبار دقيق. طبعا معلقتين الكبار الدقيق دول عشان يلموا السوائل الموجوده في البصل وفي ايه وفي الخضار وكده. هنقلبهم كويس جدا جدا. طبعا في الوقت ده ما بينفعش المعلقه، هتقلبي كل دوت وتعجنيه في قلب بعضه كده بحيث يبقى كله متشرب وكله متوزع ويبقى خليط واحد. عايزه تشتغلي منه على طول بتشتغلي، عايزه تكوريه في الاطباق زي ما كورته معاكم قبل كده بحيث كله تبقى عارفه الكيلو هيطلع معاكي كام كوره وكام رغيف، يبقى سهل عليك تاخدي الكوره وتفرجيها في الرغيف برده ترجع لك. انا عامله لكم الطريقتين قبل كده في القناه. وزي ما قلت لكم قبل كده لو انت مش حابه الشطيطه ما تحطيش، بس الصراحه بيدي طعم جدا حلو للحواوشي. الحاجه لما تبقى سبايسي بتدي طعم كده حلو، فانت ممكن تحطي برده ايه قرن او اتنين بس زي ما انا عامله، وممكن تستغني عنهم مفيش اي مشكله. زي ما قلنا مفيش احسن من ان انت تجيبي اللحمه بتاعتك وتبقي مضمناها وعارفه مصدرها، لحمه بلدي وجميله. لكن بره بيبقى شويه توابل مغطيين على اللحمه وشويه شغط ودهون. لا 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 لا، الحاجه في البيت يا جماعه نظيفه جدا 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 وسهله، والموضوع سهل وبسيط وطعم جدا، وجربي مش هتندمي. اهو باخد الكوره واعملها كده ايه على قد الرغيف، على قد رغيفك يا حبيبه قلبي بنعمل الكور. انا دايما بجيب الطبق كده وايه وارص فيه او صينيه وارص فيها بقى، وابقى عارفه انا هعمل ايه كام رغيف. ممكن يزيد مثلا وانا بحط في الرغيف يزيد حته يحتاج حته، باخد من الكره اللي جنبها مفيش اي مشكله، بس بالتقريب يعني ببقى عارفه هياخد قد ايه. يعني الكيلو مثلا ممكن يعمل لك 18 رغيف لو صغيرين، لو رغيف كبير شويه ممكن 16 رغيف. وبعدين انا بملاه يعني بملاه لحمه ما بخلوش مثلا فاضي، وبالذات وانت بتدهني بتفردي الكوره اللحمه جوه الرغيف حاولي تخلي كل الرغيف يبقى مليان، وبالذات عند الحروف عشان ما ينشفش منك وانت بتسويه يبقى مش حلو. فانت ممكن تعملي كور وبتخلصي مقدار اللحمه المفرومه كلها على اساس الكور دي في كذا طبق، وممكن زي ما قلت لك تاخدي حبه والواحده تكوريها وتحطيها على طول في الرغيف. دي حاجه ترجع لك انت الطريقه اللي تريحك بقى. وعايزه تستغلي على طول البوله وما توسخيش اطباق تانية براحتك برضه. او العيش البلدي الجميل بتاعنا اول ما بنجيبه طبعا بيبقى منفوخ وحلو كده، بنروح فاتحين فيه جنب كده. انا بفتحه بايدي صراحه زي ما انتم شايفين كده، عايزه تفتحيه بالمقص بالسكينه براحتك، بس بفتحه كده فتحه بسيطه واخد الكوره كده واحطها في النص زي ما انتم شايفين.
يا سلام يا سلام، ايش خيال يا ناس، ايه الجمال والطعامه دي. يعني حاجه كده تتاكل حاف كده، بتتاكل نيه ما شاء الله. وبفردها بقى بالمنظر ده. ممكن تعمليها كده وممكن تفرديها بايدك زي ما انا هوريكم حبايب قلبي، وتتاكدي كده ان في الجناب وكل اللحمه راحت في الجناب، وتوزعت كويس جدا في الرغيف يا حبايب قلبي. اهو بصوا هوريكم برضو الطريقه التانية. انت ممكن بقى تفرديه بايدك وتوزعيه بايدك زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. اهو بتاكد ان هي الجناب كلها متوزعه فيها، وان هو اللحمه كلها بصوا ماليه السندوتش كله او الرغيف كله. لو محتاجه باخد من الكره اللي جنب، يعني من كره من جنب باخد كره تانية وكده، باخد منها حتت ايه وازود، مفيش اي مشكله خالص. يعني مش انا مرتبطه بس بكوره يبقى لا ما ازودش ولا نقص، لا ممكن لو زياده عن الرغيف اطلع منها، لو قليله بزود عليها من الكره يعني على جنب، باخد كره على جنب ازود بيها الرغيف عادي خالص. هعمل الكمية كلها بنفس الطريقة حبايب قلبي، اوزع فيها اللحمة. اهو بصوا الرغيف ده كبير مثلا اهو، والكرة صغير، اخد حتة وازودها، مفيش اي مشكلة يعني، ما تربطيش نفسك في حاجة. اهم حاجة يبقى الرغيف كده مليان كده ويبقى طعم كده. تكتري بقى تقللي برضو براحتك. انا برصهم بقى كلهم على بعض كده، وممكن احطهم في كيس واحطهم في الفريزر. لو مثلا ضيف يجي على غفله، انت تعبانه ومش قادره تنزلي تجيبي حاجه من السوق وعايزه تطلعي يعني تاخدي منها لرحله لمصيف. اهو بصوا بعمل الكميه كلها بسم الله ما شاء الله. عملنا 16 رغيف، يعني نص كيلو بيعمل 8 مرتاحين، يعني 8 9. ممكن لو العيش صغير او انت ما بتحبيش تعمليه ممكن تعمليه 10، بس انا عملتهم 16 رغيف زي ما انتم عارفين الكيلو ما شاء الله. يعني من 16 ل 20 انت تقدري تتحكمي في الموضوع ده على قد ما انت ايه بتحبي تحشي العيش. ممكن احطه زي ما قلت لكم في كيس واحطه في الفريزر لو انا رحله مصيف. لو انا مثلا مستعجله وعايزه اخزنه لاي يوم طارئ كده، جه ضيف او انا تعبانه او مش قادره اعمل، بتطلعيه على طول يفك وتشتغلي بيه على طول، سواء على البوتاجاز او تحطيهم في الفرن براحتك خالص. متنسوش اللايك حبايب قلبي لو وصلتوا معايا لغايه هنا، انا بحبكم في الله، متنسوش اللايك يا جماعه. طبعا صاج زي ما انتم شايفين انا جايباه. الصينيه او الصاج بقى اللي انت هتشتغلي فيه، الفرن سخنه على درجه حراره 200، هنحطه على اول رف فوق الشبكه على طول، اول رف فوق الشبكه على طول على درجه 200. طبعا الفرن لازم تبقى سخنه مسبقا. اديني برص بقى ايه، طبعا انا يعني انا مش عملته بقى وهتغدى بيه على طول، لا يعني كان في وقت مثلا فانا كنت حابه اتغدى بيه سخن، عملته ايه حطيته في كيس وحطيته في الثلاجه بقى، مش في الفريزر، في الثلاجه. وزي ما انتم شايفين طلعت دلوقتي بطلعه من الكيس عشان ارصه بقى، لان خلاص بقى مثلا خلاص انا نويت اتغدى فعايزه الاكل سخن فهبتدي اعمله. انا كنت عملته معاكم قبل كده في كذا فيديو فوق البوتاجاز في طاسه بطريقه سهله وجميله جدا جدا. بس انا زي ما قلت لكم قبل كده انا بعمله في الصاج زي كده، يعني عشان اوفر وقت وجهد فبعمله في الصاجه مره واحده اختصارا للوقت والمجهود. بحطه في الصاج وتحطه في الفرن مره واحده، ويطلع مثلا بعد ربع ساعه واكمل البقيه بربع ساعه، كل ربع ساعه ايه احط ايه مثلا 8 ولا حاجه. لكن لما بكون مثلا اولادي في المدارس في الشغل في الكلام ده كله واحنا مش متواجدين كلنا مره واحده، فما بحطوش في الفرن صراحه. ليه؟ بحب احطه على الطاسه بحيث على البوتاجاز من فوق، بحيث اللي جاي اعمل له ايه اول باول، يعني كل اللي يجي اعمل له ايه نايبه اول باول، يبقى يفضل سخن، فاهمين؟ يبقى سخن كده وطازه اول باول، تمام. هي دي بس الميزه، لكن الاتنين بيجيبوا نتيجه حلوه، الاتنين نفس النتيجه حبايب قلبي. يبقى احنا حطيناه دهناه زيت. ليه زيت؟ عشان لو السيليكون وش وظهر، واحطه على النار زي ما انتم شايفين كده ربع ساعه على الوش ده وربع ساعه على الوش دوت. اهو بسم الله ما شاء الله. وطلعيه تكمريه في حله او تاكليه بقى على طول براحتك، انت حاجه ترجع لك، كنت عايزاه ناشف شويه ومقرمش او عايزاه طري شويه، بتحطيه في الحله وتكمريه دقيقتين 3 ولا كده ولا 5 دقايق، وبعدين تاكلي بألف هنا وشفا. صراحة حواوشي خطير. اعملي جنبه بقى شوية مخلل، حط شوية مخلل وسلطة طحينة، سلطة خضار اللي انت عايزاه.
بنفس التوقيت وبصي عليه ما شاء الله. طيب انت عايزاه ناشف هتاكليه زي ما هو كده، عايزاه طري بتكمريه في الحله. يعني انا دلوقتي مثلا بحب احطه في الحله زي ما انتم شايفين كده اهو، واقفل عليه عقبال ما تيجي تحطي مثلا السفره بتاعتك وكده اهو، وتحطي الاكل هتبصي تلاقيه سخن لسه سخن ومحتفظ بسخونيته، ويكون طري شويه. لو انت حابه يا تاكليه طري، شايفين يفضل سخن وطري. هحط برده الباقي هنا بنفس الطريقه، ادهن وش وظهر اهو وقت زي المهلبيه كده والجيلي والكلام ده كله يا حبايب قلبي، حاجه بسم الله ما شاء الله يعني. لو عايزين تشوفوا استنوا بقى الفيديوهات الجايه باذن الله. انا مش عارفه النون هينزل قبل النون صراحه، يعني الحواوشي ولا المشمشيه، بس تابعوني ولايك واشتراك للاول مره يشوفنا. اهو بص بقى، ده لو عشان في ناس عندي هتاكلوا ناشف فانا حاطه لهم في الصينيه، وده لو طري احطه هنا واكمره شويه، مفيش اي مشكله خالص. شايفين؟ بس حاجه بسم الله ما شاء الله، زي ما قلت لك جنب شويه سلطه الطحينه من اللي احنا بنعملها في القناه، هتلاقيها موجوده في الفيديوهات يا حبايب قلبي. سلطه الطحينه، سلطه خضار، شويه جزر كده على مخلل حلوين كده زي ما بنحب. والف هنا وشفا، وانا بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.